كابتن خالد، ازي حضرتك؟ ازيك والف مبروك والف مبروك الهدف اللي جه في العارضه ودخل. الله يبارك فيك يا كابتن، ربنا يخليك. مبروك لكل جمهور نادي الزمالك يعني على المكسب ده والبدايه الكويسه ديت يعني الحمد لله. طيب احمد، يمكن وانت داخل تشوط ضربه الجزاء قعدت اقول اكيد احمد الشناوي حافظ احمد عيد، واحمد عيد حاطط في دماغه ان احمد الشناوي كان معاه في الفريق وعارف ممكن تكون زاويته، او يعني كنت حاطط في دماغك ده ولا لا؟ طبعا انا حاطط في دماغي ده. الشناوي كان كمان في التمرين كان بيصد مني الحاجات ديت في التدريبات. كنت مركز قوي فيها، عشان كده لعبتها بعيد قوي عنه يعني. لعبتها في الاخر خالص، بس الحمد لله كان فيها توفيق سنه يعني، اللي هي ما جاتش في العارضه وخرجت يعني. بس خد بالك انها جت انه انت لو كانت قريبه سنه كانت هتتصد لسبب، لان احمد الشناوي خرج من مرماه قبل انت ما تشوط يعني. خد ياردة قدام، كان ممكن تتعاد لو الحكم يعني، لو بنتكلم على قانون الكوره يعني، خد ياردة قدام قبل انت ما تشوط. هو كمان بيفرد جسمه كويس في الحاجات دي الشناوي، هو جول مميز طبعا وليه مستقبل كبير، وربنا يكرمه ان شاء الله الفتره الجايه يعني يبقى جول مصر الاول ان شاء الله. طيب احمد، كنت انت مدي مهله للزمالك يوم 25 بتنتهي النهارده، عندكم بكره اجازه مفيش تدريبات وهتعودوا استعدادا لمباراه الاسماعيلي يوم الجمعه. هل انت المهله دي انتهت ولا في تفاهم ما بينك وما بين نادي الزمالك على فكره مستحقاتك المتاخره؟ هو كابتن بص، اللي حصل مفيش حاجه اسمها مهله ولا حاجه، بس انا كان ليا مستحقات وكده، فانا بعت جواب للنادي بطلب مستحقاتي رسمي. طبعا محدش رد عليا، بعت جواب تاني بطلب مستحقاتي، محدش رد عليا وكده. ففي الاخر انا طلبت منهم اللي انا خلاص همشي واتنازل عن مستحقاتي كلها وافسخ العقد بالتراضي وكده. بس فطبعا ما حدش رد عليا في حاجه، فجيت النهارده بعد الماتش اتكلمت مع كابتن حلمي وقلت له الموضوع كذا وكذا، وكابتن حلمي كان عارف الموضوع وكان حاضر برضه الكابتن ايمن يونس اتكلم معايا في الموضوع. فقلت لهم الموضوع، قلت للكابتن حلمي النهارده الموضوع كذا يعني وكذا، انا يعني هتنزل عن المستحقات كلها وامشي وكده، وجاي لي حاجه بره مصر وكده ربنا يكرمني فيها وامشي يعني واوفر على النادي يعني الفلوس اللي هاخدها كلها. طب هل قال لك هنشوف يعني كابتن حلمي او كابتن ايمن، ولا قال لك هحلها لك، ولا قال لك ايه بالظبط؟ ولا انت برضو احمد عيد فكره ان الدوري ملوش طعم ومجموعتين وخايف ما يكتملش او يكتمل، وانت داخل على يناير شهر هيتفتح فيه موسم الانتقالات، فعايز تروح تلعب بره مصر، واحتمال يكون جاي لك في ليبيا؟ دي كلها اسباب، احتمال يكون جاي لك في ليبيا. لا والله ما فيش حاجه في ليبيا، هي دي كلها اسباب وكده يا كابتن. اسباب كتير يعني حوالين بعض. انا اول حاجه السبب الاولاني اللي انا محتاج فلوس جدا الفتره الجايه، عليا التزامات كتير وكده، حطيت نفسي في التزامات على اساس عقدي اللي انا باخده يعني. فطبعا ما فيش حاجه، ما بيدخليش خالص حاجه من النادي من شهر 3 اللي فات، من ساعه ما خدت مقدم العقد في الموسم اللي فات من شهر 3، ومن شهر 1 ما دخليش اي حاجه. فطبعا عليا التزامات كتير، فدي النقطه الاولانيه. وتاني حاجه طبعا حاسس ان الدوري ممكن ما يكملش، حاسس ان بسبب المشاكل اللي في مصر. كمان عاوز العب باستمرار وكده وعشان ارجع. طب احمد هقول لك حاجه برضو عشان جمهور الزمالك وبعض الناس بيربطوها، ان احمد عيد وشيكابالا الوكيل بتاعهم سمير عبد التواب. سمير عبد التواب صاحب عمرو الجنايني، وعمرو الجنايني وممدوح عباس، فهم ابتدوا يعملوا المشكله دي بعد ما ممدوح عباس مشي بإعاز من رئيس النادي السابق. كلام بيقال اكيد بتسمعه. هو كلام يضحك يا كابتن، والله ما ينفعش خالص كده في الكوره يعني. انا يعني سمير اول حاجه عمره ما هيعمل حاجه الا لما اللعيب يقول له انا عايز كذا. سمير عبد التواب ما يقدرش يقول انا هعمل حاجه من نفسي، اللعيب يقول له انا عايز كذا هو يعملها له. مش هيقول له عايز كذا مش هيعمل حاجه. ثانيا طبعا حته استاذ ممدوح ديت واستاذ عمرو الجنايني يعني ما فيهاش حاجه والله العظيم يعني. من ساعه ما مثلا جيت نادي الزمالك او كده، انا ما فيش علاقه بيني وبين استاذ ممدوح خالص،
ولا استاذ عمرو الكلام. استاذ عمرو جابني في البدايه النادي بس، وهو اللي دخلني النادي وموصلني وكده. ما كانش فيه كلام بعد كده الفتره اللي بعدها معاه خالص خالص خالص، والناس مالهاش علاقه. الناس دي بتحب النادي والله العظيم، بيحبوا نادي الزمالك، بس هو كانوا في ظروف الفتره اللي فاتت والمشاكل اللي حصلت. طب هسالك سؤال يا احمد، معنى كلامك كده ان خلاص علاقتك بنادي الزمالك انتهت بعد ماتش النهارده؟ لا، هو انا في قاعده بكره الكابتن حلمي طبعا اتصل واحنا في الاتوبيس واحنا راجعين، اتصل بدكتور كمال وقال له ان احمد عاوز يقعد مع حضرتك عشان كذا وكذا وكذا وكذا، فقال له يجي لي بكره المكتب وكده. فانا بعدي بكره مع دكتور كمال هتقعد معاه وهتطلب فلوسك، قال لك مثلا هديك مبلغ كذا، هتعمل كذا، هتتراضى هتقعد، لكن لو ما عجبكش الوضع خلاص. انا يعني انا الفتره ديت انا نفسيا مش مؤهل ان انا اقعد في مصر، اقعد في النادي. انا بحب النادي قوي زي حضرتك عارف اصلا. انا بحب النادي الزمالك قد ايه وضحيت بكتير اصلا عشان اجي نادي الزمالك. يعني والله العظيم السنه اللي فاتت كان عندي عروض بره مصر بالفلوس اللي هاخدها في نادي الزمالك قد الفلوس اللي هاخدها في نادي الزمالك مرتين مثلا. بس انا يعني كنت عايز العب في نادي الزمالك. طيب انت بتمتلك تحت ايديك عرض قوي يا احمد، فانت كده بتتكلم بقلب جامد، لان مش معقوله واحد هيفسخ عقده الا لما يكون معاه عرض قوي عشان يقدر، ده تامين مستقبل. والله يا كابتن والله يعني الحاجه اللي جايه لسه مش اكيد كمان، يعني انت فاهم. بس اكيد يعني مثلا انا دلوقتي لو بقيت في ريل الفتره الجايه فالحمد لله الواحد ليه اسم كويس وكده. تمام. ممكن امشي اروح نادي كويس على الاقل الست شهور الاولانيين دول. انت باقي فلوسك كام؟ باقي الفلوس اللي بتستحق مليون وشويه تقريبا؟ هو لحد النهارده مليون وكسور كده يا كابتن، ويوم 1/1 هيبقوا 1,650,000. مليون كام؟ 1,650,000 يوم 1/1 هي مليون، يعني بعد 5 ايام 1,650,000. وانت عايز فلوسك كامله؟ عايز ايه يا كابتن؟ عايز فلوسك كامله. هو انا دلوقتي انا كنت طالب فلوس الفتره اللي فاتت. الناس مش بيتكلموا، ما اتكلم، ما حدش رد عليا في اي حاجه اصلا ولا. ايوه، يعني قصدي بكره لو جيت قعدت مع الدكتور كمال هتبقى عايز فلوسك كامله. بكره راح اقعد مع دكتور كمال عشان اعرض عليه ان احنا يعني نفسخ العقد بالتراضي وكده. انا هتنازل عن كل مستحقاتي السنه اللي فاتت. يعني خلاص يا احمد، انت واخد قرار الرحيل يعني خلاص. يا كابتن، انا واخد القرار طبعا، وطبعا هي حاجه ترجع لاداره النادي. بس انا نفسيا تمام. الفتره ديت مش مؤهل ان انا اكمل في النادي وكده في الفتره ديت لاسباب كتير طبعا. ان ناس كتير اصلا بتشكك في الكوره بتاعت احمد عيد اللي هو ما كانش جاي لنا كده، واحمد عيد مستواه بقى قليل، وناس من مجلس الاداره الحالي اتكلموا على احمد عيد. احمد عيد لعيب عجوز، احمد عيد لعيب كبير ومش تمام وبيطلب فلوس. دي مأثره فيك؟ مأثره فيك. طبعا يا كابتن، الحاجات دي كلها مأثره. وانا يعني انا عن نفسي كنت متعود ان انا بلعب كوره مش تحت ضغوط، يعني بلعب من غير ضغوط. انت عشان حرس الحدود ما كانش فيه جمهور وكده. ايوه، كنت بطلع كل اللي عندي. دلوقتي حاسس ان انا بلعب تحت ضغوط كتير، ماديات وناس مجلس الاداره وكده. وطبعا يعني الحاجه الوحيده اللي هزعل عليها لو مشيت من نادي الزمالك هو جمهور نادي الزمالك بس، مش هزعل على حاجه تاني. تمام. طبعا انا بحب النادي، وجمهور نادي الزمالك الكبير دوت هو اللي هزعل عليه. تمام، شكرا. احمد عيد عبد الملك. اذا احمد عيد عبد الملك قرر انهاء تعاقده مع نادي الزمالك.